سعودي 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 سعودي. سم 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 سم. اشلح الكنزة تبعتك، اشلح الكنزة تبعتك. انت شايف فيها؟ لك اشلحه اشلحه بسرعة بسرعة. اشلحه قال لك ايه؟ بسرعة. اشلح اشلحي كمان اشلح. على السريع. هات حطه بإيدي. سوق سوق البوسة. بوسة سوق. هات هات. بوسة البسها البسها. ايش اسوي؟ هلا بفهمك شلون الترتيب. البسها. طلع. برد برد والله برد. هي الدم. تمام؟ هلا بدي لك الكنزة، بحط لك عليها دم، تمام؟ بحط لك دم على وشك، دم هيك تمك شوي مشان يبين حقيقي، تمام؟ وهون لك اسمع لك تتبايخ. اسمع لك اسمع، لا معنا بحمودة بحمودة، شو بده بايخ يا زلمة؟ هلا بحط لك دم انا، بشقل لك كنزة من هون شوي من هون شوي. إيه بس ليش؟ تركض لعند خالو حمودة، بتقول له حمودة علقانين نحن تحت وحماده مجروح تحت، تمام؟ طيب يلا شقة. شقة من قدام. طلع ما بيحسن شقة ضيقة. شد انت؟ شد. ضيقة شوي. هي من عندك؟ ايدك؟ تمام. هيك تمام. هيك هلا راح بلش بالدم. خليني احط له الدم، اظبط له الامور وبرجع لكم، يلا. هلا ثبتنا الكاميرا. صار دور شو اسمه. طيب وقف. شو مبين يا جماعة الخير؟ مبين مثل كأنه هيك قتلة نظاري، صح؟ بعدين لحظة، اسمع، هلا بتركض لعنده بتقول له حمودة حمودة نحن قلقانين تحت، خال أحمد طب غلطان صار له يمكن صار له شيء، تمام؟ بتشوفه وبتجي معك، تمام؟ أنا بنزل أنا بتجي من كذا، بتجي كذا. هلا مشان الله مشان الله كثير خالو احمد تقتل مع حدا تحت. شو؟ ضربوه 6 6 والله ما حسنا. مشان الله يا خالو. سويت فيك مالع. ايش ايش والله ضربت في راسي. ها؟ يلا تعال حفيان، تعال يلا يلا شوف حفيان، تعال حفيان يلا. تعال راقد راقد. يلا ارقد. قد يا حبيبي، ضربوني يا كان. يا شوفوا يا جماعة شو منظر. بس شحاطة اجت براسي. هي من نهاية المقالب انت بتعملها فينا عادي ما؟ خلينا نرقد. سليح. مثل ما شايفين يا جماعة الخير، اكل المقلب وعامل حاله فان دام. هناك. يلا يلا علوبي، علوبي ما يجي على البيت، ما يجي على البيت. يضربه. ما يجي على البيت. روني لا. عندنا مطر يا جماعة. خلينا نروح نشوف. اخ تعبت. عم مقلب فخم. شلون يا جماعة بربكم؟ عجبكم مقلب ولا لا؟ احكولي. بدكم اعمل هيك فيه مقالب كمان؟ طل اسعد نعمل فيه مقلب. بس محمد لسه ما فيش ما تفش خلي فيه. هيك صوتك في الجيران. تعال. والله العظيم ما ضربك عن جد. خلص تعال سعودة. والله هذا خلاص، والله العظيم، والله العظيم مو تعرفني، انا مو انا معك، انا معك ومعك. خلاص والله مضروب. والله تعال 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 غدا، تعال تعال دك. يا خربنا البناية. هذا مزح.